يا سعاد تكفى يا سعاد. بلغ سعد بن ابن عمه تنخاه. بلغ سعد بن ابن عمه تنخاه، ولا قدر القربة ولا فيه شيمة، ولا هو كفو يوم ابن عمه ترجاه طايح مقيد صار حسبة غريمة. ما هو غريمك يا سعد يوم شرواه قدحت معارك وصد الشتيمة. ذا يا سعد لحمك ودمك ومقفاه تحميه لا جت له رصاصة غشيمة. ذا يا سعد لباك يومك تعزواه، ذا يا سعد محزمك يوم الجهيمة. ذا يا سعد عمك تفاخر بما جاه، ذا صلب عمك ما أعطيته حشيمة. ذا يا سعد يمكن عياله تحراه، يبقى وراه يتيم ولا يتيمة. ما تصنعه يدك مع البعث تلقاه، يوم الخلايق كلها مستهيمة. والدين لو كان انت صادق وتبغاه، ترفع أذانه للصلاة وتقيمه. لو كنت صادق دين مسلم بتقواه، ما تسفك الدم البريء بجريمة. الغدر فالك يا سعد وانت مجراه، وهذا انتصار جاب طعم الهزيمة. أرخصت دينك بعت سره ونجواه، بعت القرابة والقرابة عظيمة. قال الذي من ديرة القدس مسراه، الدين يسر بلا شداد وظليمة. لو كنت فظا مغلظ القلب بقساه، من حولك انفضة وصفاتك عديمة. هذه صفاتك روح للي يتمناه، يلي تظن ان الفعايل سليمة. اللي قتلته يشهد الدين الاخطاه، صارت الى المسجد بنفس حليمة. ان كان بغدادي اخذ فيك مرماه، صعلوك ما يعطي البشرية قيمة. فاحنا لنا سيد كريما من الله، ابن الكرامة للنفوس الرحيمة. نتبع سننها الماضية دون مغواه، علمه مثل معنى الصفات الكريمة. انزل عليها الذكر اللي اليوم نقراه، فيها التدبر والمعاني حكيمة. ما يفعل الإنسان شيئا وينساه إلا يجيبه ربنا بالرجيمة. ذا يا سعد ما تصنعه وانت تقواه، والله يمهل والعواقب وخيمة. يعدم ذراع الشر يوم اكتشفناه، لا يرحم الله شر نفس اللئيمة. والدين له من يحمي الدين وحماه، في ساعة لقي الخصيم بخصيمه.